السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الدرس مع قبل إلياس. اليوم سوف نتعرف على كيفية فتح سيرفر كونتر سترايك 1.6. الكثير منا يعرف هذه اللعبة، هي لعبة مشهورة. اليوم سوف نتعرف كيفية تفتح سيرفر كونتر سترايك 1.6. مشكل أن الكثير لا يعرفون كيف فتح البورت، أما اليوم سوف أعلمكم كيف. أولا عليك الذهاب إلى الراوتر الخاص بك. هو الراوتر الخاص بي. هنا ستجد اللوجين اي بي. هذا الرقم عليك ان تحفظه، ثم نذهب الى جوجل نكتبه. يطلب منا اليوزر نيم والباسورد. اليوزر نيم سوف تجدونها دائما في المودم، يوزر ادمين. اما كلمة سر فانا قد شوشته. اضغط على سكونيكتي، نضغط في المودم الخاص بي او الراوتر، ستجدوها هكذا. نضغط على بازيك نات. اذا واجهتك مشكلة او لم تكن تملك مودم مثل المودم الخاص بي، اذهب الى هذه كلها، الى كل عناوين وابحث عن نات. سوف تظهر لك virtual server، تضغط عليها. هنا سيطلب منك إملاء بعض المعلومات. سوف نبدأ. أولا تضع هذه 1. هنا نكتب كونتر سترايك 1.6. هنا نتركها هكذا. هنا نضع آل. هنا نكتب 27/015 أو 16 أو 17. أنا أفضل 15. هنا نكتب 27/015. نكررها هنا 25/015. 27/015. هنا نذهب إلى CMD. الكثير منكم يعرف CMD. هنا نكتب ipconfig/all. نبحث عن ipvcat. أظن أن هذه هي. هي ipvcat. ننسخ هذه الأرقام. ننسخ هذه الأرقام. ما هي؟ ثانية. ننسخ هذه الأرقام 192.168.1.2. للنسخ في CMD تضغط على القفلة الثانية، ثم تحدد ما تريد، تضغط على انتر. سوف يتم النسخ. نضعها هنا وتضغط على submit. انتظر. الآن قد فتحنا بورت في المودم. نخرج. عندما تستطيع كونتر سترايك، وأنا أعني كونتر سترايك محددة، سوف تظهر 4 أيقونات في سطح المكتب. هناك كونتر سترايك وهالف لايف. هناك سيرفر دايركتد سيرفر CLC. هناك CS دايركتد سيرفر GUE. نحن نريد هذه فقط. نضغط مرتين. هنا نضع اللعبة إذا أردت هالف لايف أو كونتر سترايك. هنا تضع اسم السيرفر باي. هنا تضع الماب. هنا تتركها انترنت. هنا تضع حد اللاعبين الأقصى. هنا تضع 27/015. هنا نكتب 1 2 3 4. هذه إذا كانت لديك كونتر سترايك ستيم تحددها. إذا كانت نو ستيم
لا تحددوها، أنا لدي ستيم إذا سأحددها. لا تنسوا زيارة صفحتنا على الفيسبوك هاكر دي زد. طبعا ها هو السيرفر الخاص بنا. الآن نذهب إلى لا يمكننا أن نعطي هذا الإي بي لأي شخص ويدخل عليه. طبعا الكثير منكم جربوا أن يعطوا لأصدقائهم هذا الإي بي، ولكن الأصدقاء لم يستطيعوا الدخول، رغم أنك أنت تستطيع الدخول لكن أصدقائك لا يستطيعون الدخول. لذا سوف نكتب في جوجل www.google، نكتب هنا what is my IP address. هذا سوف أضع رابط هذا الموضوع، رابط هذا السيت تحت الفيديو. طبعا هذا هو الإي بي الخاص بك، لكنه ليس كاملا. ننسخه، عفوا ننسخه، ثم نضع نقطتين كما ترون. سنضع نقطتين هكذا ونكتب وننسخ هذا الرقم 27.0.15 ونضع. هذا هو السيرفر الخاص بنا، نجربه إن كان شغالا. في الحلقات القادمة سأشرح لكم كيف تكونون آدمن في السيرفر الخاص بكم إن شاء الله. انتظر قليلا. هذا بلا سيرفر add باست. هذا هو السيرفر، وها هو السيرفر الخاص بكم، سيرفر باي إلياس. هذا هو. والآن هذا الإي بي الذي تعطينه لأصدقائكم ليس 192.168.1.2. هذا هو كونتر سترايك ضد 0 بلاير. حسنا، هذا هو الدرس الخاص بنا لهذا اليوم. أتمنى أنه أفادكم، وأعلم أن الكثير منكم يتساءلون لماذا قد شرحت لنا عن كيفية فتح السيرفر كونتر سترايك 1.6، لأن هذا سوف يدخل في أمور الهاكر. إذا لم تستطع كيف تتعلم كيف فتح سيرفر كونتر سترايك فلن تتعلم الهاكر أبدا. ملاحظة، كلما قد أطفأت المودم وأعدت تشغيله سوف يتغير الإي بي. لذا فعليك دائما أن تدخل إلى هذه الأدرس وتنسخه، لأن السيرفر سوف يتغير دائما كلما أطفأت المودم وأعدت تشغيله. وأيضا لا تنسوا وأيضا عليك إبقاء هذه النافذة مفتوحة، إذا أغلقتها سوف يغلق السيرفر. وفي الأخير لا تنسوا زيارة صفحتنا هاكر دي زد فيسبوك، أكثر من أظن أنها 165 معجب، ليس أكثر وليس أقل. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم إلياس.